بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. الحياة كلها قائمة على مبدأ الخسارة والربح، والقرآن الكريم في كثير من الآيات المباركة يتحدث عن هذه الحقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم. هذه الآية قائمة على معاملة، وهذه المعاملة هي ربح وخسارة، فوز وخسارة. الله سبحانه وتعالى في هذه الآية المباركة يبين هناك عرض اللي هي اشترى يعني باع. المؤمن يقدم نفسه لله عز وجل، وإن كانت هذه النفس هي في الأصل وفي الأساس هي لله، هي ملك لله عز وجل. لكن القرآن يبين أن العلاقة قائمة، الحياة كلها قائمة على مبدأ الربح والخسارة. حينما تكون الحياة كلها قائمة على هذا المبدأ، الحياة الدنيا ونتائجها في الآخرة، كيف يكون الحال في علاقات الإنسان مع الآخر؟ حينما تكون العلاقة مع الله مبنية على الربح والخسارة، فكيف يكون الحال في العلاقة الأسرية؟ كيف يكون الحال في العلاقة الشخصية؟ كيف يكون الحال في العلاقة الاجتماعية؟ كل شيء حينما يتأمل فيه الإنسان هو في الواقع قائم على هذه القاعدة، قائم على الربح والخسارة. في التحصيل الدراسي، في العمل، في أي شيء في الواقع يتجه إليه الإنسان، حينما يتأمل فيه للحظات يجد هو أمام خيارين: إما أنه من خلال هذا التعامل مع الآخر سينتهي به إلى الفوز بهذه العلاقة، وإما ينتهي به الحال إلى الخسارة. وأحيانا تكون الخسارة كبيرة جدا. حينما يفترق الزوج عن زوجته بالطلاق، هذه خسارة في الواقع، انتهت هذه العلاقة الزوجية بالخسارة. حينما يمضي الإنسان في تحصيله الدراسي في الجامعة في المدرسة ولا يتمكن من اجتياز المرحلة الدراسية، هذه خسارة. كذلك في العلاقة مع الآخر، قلنا في الأسرة، في الشارع، في التعامل مع البيع والشراء، في المحلات، في الدكاكين، كلها قائمة على هذا المبدأ. ولا شك الجميع يطمح ويرغب في الواقع أن يصل إلى الفوز. يعني كل إنسان حينما تسأله هل أنت ترغب في الخسارة أم ترغب في الربح، الجواب طبيعي سيقول الجميع هو يطمح إلى الفوز، يطمح إلى الربح. ليس هناك إنسان يحب الخسارة. وحينما يخسر الإنسان في الواقع، وإن كان يداري هذا الشعور ولا يحب أن يظهر هذا الشعور عليه، لكن هو في حقيقته يشعر بالمرارة حينما يخسر. إذن الكل يطمح إلى الفوز. أين يمكن أن يتحقق الفوز؟ يعني ما هي الوسيلة التي من خلالها يتمكن الإنسان من الوصول إلى هذه الرتبة فيكون فائزاً في حياته الدنيوية، وكذلك فائزاً في الحياة الآخروية؟ وقلنا في الحياة الدنيوية في كل ما يرتبط الإنسان، في علاقاته الشخصية، في علاقات العمل، في العلاقة الأسرية، في العلاقة الزوجية، الكل يطمح ويرغب أن يكون فائزاً. حينما يمر الإنسان بخسارة ويعاني من مشكلة، إذن كيف يصل الإنسان إلى حل بحيث يكون فائزاً في كل شؤونه؟ الإمام أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه يضع حلاً لهذه المشكلة التي يمر بها الناس، يمر بها الإنسان في رحلتهم منذ الولادة إلى الممات. هو يقصد الفوز، لا يريد أن يخسر. يضع الحل صلوات الله وسلامه عليه لهذا الإشكال، لهذه المشكلة، بمفردة واحدة، يقول: اتقي تفز. بمعنى يجعل الإمام صلوات الله وسلامه عليه الفوز في كل شيء. أينما اتجهت أيها الإنسان في علاقتك مع الآخر،
في مشروعك، في حياتك، في آمالك، في طموحاتك، أينما اتجهت ضع نصب عينك هذه القاعدة: لا يمكن أن تصل إلى الفوز والفوز الحقيقي بحيث لا تترتب عليه خسارات. لأنه قد الإنسان يتوهم أنه يحصل على مال في تجارة أو يحصل على علاقة مع الآخر يطمح إليها، علاقة مع الآخر مبنية على المصالح إلى آخره، لا يتوقع الفوز، والفوز بمعنى الاستمرارية والديمومية وجني الثمار. كل ذلك متوقف على معنى الفوز الحقيقي، متوقف على التقوى. اتقي تفز، وبغير التقوى لا يصل الإنسان إلى الفوز الحقيقي، بل سيعاني من الخسارة المتكررة وعلى كافة المجالات وكافة الأصعدة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى مرضاته ويجعلنا من أهل التقوى والورع، والحمد لله رب العالمين.